سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة شهيوات ساره. اليوم ان شاء الله غنوجدوا طاجين ديال الدجاج معسل بالبصله ومطيشه. ندوزو للمقادير. عندي هنايا الدجاج، انا خديت نص دجاجه. عندنا هنايا قزبر ومعدنوس مقطعين، عندنا جوج فصوص ديال الثومه محكوكين والملحه، جوج بصلات مقطعين، وعندنا شوية ديال الزيت. كنحتاجو خرقوم بلدي معلقه صغيرة، وعندنا نص معلقه ديال الابزار، معلقه كبيرة ديال السكنجبير، شوية ديال الزعفران، معلقه صغيرة ديال القرفه، وعندنا شوية ديال السكر سنيده. عندنا بصله ومطيشه مقطعين دواور باش غادي نخضرو. نبداو على بركة الله. غنستف الدجاج هو الاول. نضيفو الزيت والبصله، نضيف الثومه والملحه والقزبر والمعدنوس، وغادي نخليوه يتشحر. نديرو على بوطه مهيله تيتشحر. من بعد ما تشحر لنا كما كتشوفوا، دابا عاد غادي نضيف ليه العطريه من غير القرفه والسكر سنيده، ما غنضيفها حتى الاخر. هنا غادي نمرقو بالماء طايب. من بعد ما خلينا الدجاج حتى طاب شوية، يعني نكمل الطياب ديالو. دابا غادي نستف ليه الخضيره اللي غادي نخضرو بها، اللي هي مطيشه والبصله. غادي نستفهم. دابا غادي نضيف شوية من داك السكر سنيده والقرفه، وغنخلي شوية حتى تهبط المطيشه، عاد غادي نزيدها فوق منها. صافي غادي نسد عليه حتى يكمل الطياب ديالو. مرة غادي نمرقو بالماء مغلي. وهنا الطاجين ديالنا وجد، راه كيجي معسل وبنين بزاف، وبالصحه والراحة.